عجبني قوي الدعم اللي حاصل للكابتن عماد النحاس في بعد توليه منصب المدير الفني للنادي الاهلي المؤقت. لازم نبقى عارفين ان هو مدير فني مؤقت مش مستمر لكاس العالم للانديه وما بعد كاس العالم للانديه. لازم الناس تبقى فاهمه النقطه ديت، عشان انا شايف في نغمه كده على السوشيال ميديا ان هم لازم أن يبقى في دعم، ولازم يبقى يعني في بوش كده لعماد النحاس، بس هو مؤقت لحين التعاقد مع مدير فني اجنبي في الفترة اللي جاية. انا شايف ان هو الانسب في الفترة ديت ان هو يبقى ماسك الفرقة، بيجهز الفرقة عشان كاس العالم للانديه او الست مباريات الباقيين. يعني هو عنده مباراة مع بتروجيت في الدوري يوم الاربع. لازم يجهز الفرقه نفسي اكتر ازاي يخرجهم وينسوا مباراه سان داونز. فهو كابتن عماد النحاس في الحته دي ممكن يبقى كويس مع محمد شوقي، مع كان مدرب حراس المرمى مستمر ميشيل يانكون، وكابتن محمد يوسف المدير الرياضي الجديد بعد استقالة كابتن محمد رمضان. فانا شايف ان هم الانسب في الفترة الحالية حين التعاقد مع مدير فني اجنبي في الفترة القادمة. بس انا يعني كنت اتمنى ان المدير الفني يلعب مع الفرقة في الدوري، يعني يشوفهم على الاقل 3 ماتشات او ماتشين على الاقل في الدوري عشان يشوف اللعيبه كلها ويجهزها. انما هيجي يعمل معسكر 10 ايام في قبل كاس العالم ويبدا يستقر على تشكيل معين ولاعيبه معينه اللي هتبدا معاه. انا شايف دي حاجه مش كويسه. لو المدير الفني هيتعاقدوا معاه يجي يشوف الفرقه في الدوري المصري مباراتين على الاقل او 3 في الدوري، والمباريات اللي جايه مباريات قويه تقدر تعتبرها مباريات. لو انت فقدت بطوله الدوري او المنافسه على بطوله الدوري، على الاقل اعتبرها مباريات وديه تجهيز للفرقه في كاس العالم، عشان ما تتصدمش بفرق قويه وتعمل عليك نتائج كبيره في كاس العالم للانديه. لازم تستغل ال6 ماتشات دولت ان انت تجهز الفرقه على اعلى مستوى. انت يعتبر كل اللعيبه اللي في الفرقه معظمهم بنسبه 90% باستثناء زيزو وتريزيجيه وحمدي فتحي، هم دول اللي هيلعبوا معاك كاس العالم للانديه. فلازم تجهز اللعيبه دي نفسيا والحماس ويستعدوا كويس جدا لكاس العالم، عشان انت رايح في ليفل مختلف، ليفل يعني كواليتي لعيبه مختلف، الانديه مختلفه، انتر ميامي او بورتو او يعني البالميراس، انت رايح في كواليتي مختلف. لازم تجهز اللعيبه كويس جدا عشان تقدر تعمل نتائج كويسه، ما تبقاش الجاب بعيد، يعني لازم يبقى الفروق قريبه. فده كابتن عماد النحاس. يعني كابتن عماد النحاس برضو لو هنتكلم عليه، كابتن عماد النحاس درب اسوان، نتائج كانت متذبذبه واسوان نزل درجه تانية. مسك مقاولين العرب على فترات كذا فتره، يعني مرتين او 3 تقريبا، برضو النتائج ما كانتش احسن حاجه. ومسك الاسماعيلي شويه، ضرب الاسماعيلي، برضو النتائج ما كانتش احسن حاجه. انا مش هلوم على كابتن عماد النحاس على فنياته، بس يعني الفرق اللي هو بيدربها بيبقى ليها، الفرق في الدوري المصري بيلعبوا في حته معينه كمستوى لعيبه، الفلوس اللي بيشتروا بها لعيبه، المنافسه على هو بيبقى عايز يلعب في حته معينه في جدول الدوري، يعني من المركز مثلا ال15 للعاشر، اللي هو ايه، انا ما هبطش ومش هينافس على بطوله الدوري. فهو الكابتن عماد النحاس كان بيلعب مع الفرقه ديت. بس في الاهلي دوافع مختلفه طبعا، فروقات مختلفه، كواليتي لعيبه مختلف، كل ده بيفرق في النادي الاهلي يعني. فاعتقد ان الكابتن عماد النحاس هادي ومؤدب وهيعمل وعنده فنيات كويسه، هيقدر يجهز اللعيبه. واعتقد ان هو ضم علي معلول في حساباته الفتره اللي جايه، هيعلي من علي معلول. علي معلول محتاج نفسي اكتر يرجع تاني في الفرقه، احنا محتاجينه في الكام ماتش اللي جايين دولت، عشان انت ما عندكش باك شمال او باك ليفت في الفرقه جاهز دلوقتي. كريم الدبيس مصاب، يحيى عطية الله مصاب، عمر كمال بعيد، واحمد نبيل كوكا مصاب وبعيد. فلازم يجهز علي معلول. هو علي معلول الاجهز دلوقتي، يعني هو اللي رجله في الملعب اكتر، يعني بيلعب مع فرقه 2005 في بطوله الرابطه، كان هو اجهز دلوقتي. فلازم يتعامل معاه نفسيا اكتر من انه فنيات. علي معلول لا غبار عليه او لا اختلاف عليه كفنيات في الملعب.
فكابتن عماد النحاس يعني اعتقد يعني اي ثينك يعني ان هو هيلعب على الحته النفسيه اكتر للعيبه. وعمل اجتماع مع وسام ابو علي برضو واتكلم معاه في حاجات كتير. فكل اللعيبه محتاجه تفصل بين اللي فات واللي جاي، لازم، ده مهم جدا. فلعيبه الاهلي لعيبه كبيره وتقدر تعمل دوت. واعتقد ان الفتره الجايه ان شاء الله هتبين حاجات كتير، وهتبين اختلاف في اداء اللعيبه وفي في كل حاجه في الملعب.